شوكات كاع الغاشي. ربب بب ربب بب ربب بب. خلطت في la mairie داروا لي livret A. زوجوني زوجوني ايوا انا الاخبار، هبلوني هبلوني الله يعطيني صبر. تروح البلدية تخرج كاش ورقة تصيب روحك مزوج. في هاد ال caméra cachée نغلطوا للرجال يجوا للبلدية باش يخرجوا شهادة الميلاد ونزيدوا لهم في البيانات بلي راهم مزوجين مع فلة ولا إيمان. Finalement, على بالك c'est une faute que je n'arrive pas à le rectifier au fait في logiciel. لازم لك جوج مرات. شكون هذا قسيم أمين؟ C'est lui. حبسي تزوج مع سعيداني ريما، تزوج مع شكون كيف انا مرت هذا يسمع؟ Je sais pas انا في logiciel. يا حبسي حبسي انا مرت هذا. Oui على حساب الاخر oui. هذا وين دار؟ La faute هذا وين دار؟ هذا وين دارت la faute oui. J'ai essayé de rectifier. هما ديروها وراهم ندير jugement. دقيقة دقيقة خليها تفهمني parce que راك تهضر في البيت. فهميني. مانيش نهضر معاك فهميني. فهميني واش صار هنا ال problème دوكا. فهميني واش كاين، مانيش حابة نتخلط. صرات غلطة في ال logiciel وين دوكا j'ai essayé نعاود نخرج له l'extrait خرجت لك extrait de naissance. لا لا est-ce que هاد la phrase راني نقراها هنا هي لا على هذا هو ال problème اللي كتهضري عليه. Exactement. تسمى انا اللي مزوجه مع هذا. لازم لك jugement باش تنحى من ال logiciel. Normal اكي مليحة واش راكي تهضري. انا نزوج واحد هكذا. ال problème هنا administratif زوج واحد هكذا نزوج ندير شكون هضر معاك كيفاش نزوج ولا معاك ما نقدرش نهضر. واش راح دير لي؟ واش راح دير لي؟ واش راح دير لي؟ انا هضرت معاه هضرت معاه ما تهضرش هكذا. هضري هضري معايا ما تهضرش معاه. فهمي معاه déjà parce que y a une faute لازم تفروها فيه تفهمي معاه. فهم معاها في le temps نعيط responsable دوك نعيط. اسمعني ليا تعيش، اسمعني دقيقة. هنا عطيتها تخرج extrait naissance، هذا ما باليش وجا خرج. دارت لي مزوجة به. سيد راك تشوف فيه. راح خرجت la première ليه درتها لداخل، كنت داخل قطعتها قلت لي علاش قطعتها؟ قلت لك هاي تخرج لي une mention de mariage غلطه. ومن بعد قلت لي عاودي خرجي لي deuxième، عطيت لي هذاك الكود عاود خرجت la deuxième، عاودت خرجت la même mention. هو قال لي ما نعرفهاش، هي قالت لي ما نعرفوش. صحيح محطوط هكذا في ال registre. وانا ما نزوجش معك كيما هذا، انا impossible هذا. انا واش كان في في ال registre نكتبوها، ما نقدروا نزيدو ما نقدروا نزيدو. Voilà الحمد لله. مكتوب. En plus سيداني ريما. OK. دقيقة دقيقة اسمح لي اسمح لي. وهاد ال jugement كيف يصير من بعد؟ نقعد انا نقعد انا وياه. ساهل ساهل باش نديرو ساهل. وفيها والسلام عليكم. كاين اكثر من هذه؟ وانا نقعد مزوجه معاك في les papiers. معاك. نقعد انا مزوجه معاك وقع حسابك نقعد انا مرتك في les papiers. خاصني نقرا في نجيبو له pièce d'identité تاعو. voilà بزاف تجيب لي. انا نجيبها لك. لا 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 نجيبها لك. حتى رجلي الحالة. فهمي معاه. ما تهضروش les papiers تاعو حتى انا حتى يدفع حتى يفيها معايا. تفضلي معايا ال bureau madame. Monsieur قويسل تفضل معايا البيرو. واش راح دير لي؟ واش راح دير لي؟ واش راح دير لي؟ انا هضرت معاه هضرت معاه هضرت معاه. لا لا ماشي مرتي هذه. لا لا merci beaucoup. شوية برك. صحة فطوركم معليش.